عشيه حكينا appel، تكلمنا appel انا وجمال. قلت له جمال، انا حلفت باللي تديها المغرب. قال لي لا لا، قال لي تديها السينيغال. خوتي هكذا هضر معاه، قال لي techniquement تديها السينيغال. قلت له يا جمال كذا، قال لي انت ما تعرفش les Sénégalais. قال لي السينيغالي رجال، قال لي ماشي كيما les Nigériens. قال لي، ما قاليش الاخر، قال لي Non, non. شخصيتهم قويه. قال لي Non. السينيغالي قلت لك. شخصيتهم. قلت لك يا اخي، شفيت قلت لك كون يحقرهم l'arbitre، قلت لك والله غير يحبسوا الماتش. مازال ما تعرفش، les Sénégalais عندهم والله شغل. غير قالها قلت لك لي. ماشي. يحبسوا الماتش، قال ما كنتش تسمعوا انتم. صح، شوف زاد، صح، شوف زاد، نهار قلت هذيك النهار الناس بدات تروح، كاين les records، مازال les commentaires. يقول لك كاين شوف العقليه الاحترافيه تاع اللاعب المحلي، على هام اللي يلعبوا تسمى كي كامل هدرت في انت l'Europe. جمال، كي هدرت انت قالوا هكذا. كي هدرت انا قال لك شوف العقليه الاحترافيه تاع اللاعب المحلي. زعما كي قلت كي يكون l'arbitre contre عليك خرج من ال stade. Les joueurs اليوم اللي خرجوا من الستاد، واحد يلعب في باير، واحد يلعب في نيس، واحد يلعب في موناكو، واحد محليين هادو ولا لا. تحبوا لا. ولا تحبوا كي تجيكم من البراني، تسمعوها من البراني باش تفاليديوها، حنا ما تفاليديوش تاعنا. بصح جمال، الله يرضى عليك خويا. C'est الهدف الاول تاع السينيغال، كيفاش القراءه تاعو؟ شوف هنا شغل يبين الخبث التحكيمي تاع الخبث تاع الحاكم. علاش؟ Puisque siffla قبل ما تخلص l'action. هو في البروتوكول تاع الفار دوكا ولات لازم تخلي اللعبه حتى تخلص l'action ومن بعد شوف اذا كاين faute، اذا ما كاش faute، فهمت؟ اه. هو واش دار؟ هو anticipa، siffla كي بدا ال contact حكيمي مع l'attaquant siffla. تسمى l'arbitre تحايل. تسمى l'arbitre حرق البروتوكول تاع الفار، فهمت؟ اه. حرق البروتوكول تاع الفار، c'est pour ça ما اسمح لي جمال، بدنيا، انا بدنيا بانوا لي بلي السينيغاليين تعبوا شويه، لا لا، كانهم انهاروا نوعا ما. تعبوا السينيغال من الحراره تاع l'arbitre اللي حقرهم. كون نلعبوا معاهم 4 ايام ما يربحوهمش مره، 4 ايام يلعبوا 4 jours، 4 jours ما يربحوهمش. صح جمال، نسقسيك واحد السؤال كنت سقسيته لك عشيه في الواتساب فيما يخص مباراه نيجيريا. مباراه نيجيريا واش كان يخصها باش تربح المغرب نيجيريا؟ كيفاش كان يخصها؟ واش كان يخص نيجيريا اللي كنا حنا بلي شفنا نيجيريا راهي مليحه بزاف ومع ذلك ما كان قدرتش تربح يخصها. المنتخب المغربي؟ اسمع اسمع، السينيغال اليوم من الدقيقه الاولى direct حطوهم في الكوانه تاعهم وبداو يلعبوا، توفاوهم اليوم وكانوا قادرين يربحوهم ب score في الماتش في 90 minutes. Bon، المروك ما كانوش faibles زعما كيما كنا حنا مع نيجيريا، واحد يهضر الصح. مروك زعما شغل قوموا معاهم شويه، mais تحس باللي السينيغال شغل منتخب اوروبي ماشي افريقي جاي يلعب معانا. هذه قالها وليد حومه، بلي تحس بلي منتخب اوروبي السينيغال. يعني وكاين واحد غزلني يا خاوتي، هذاك المعلق هذا. شوالي. كتبوا اسمه با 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 با. بصح لازم يكون محايد جمال، لا لا. ما كانش محايد، voilà، normalement تكون محايد، ما كانش محايد. كان معلق لازم تكون محايد. هو كان لازم لازم يبان تكون بلي زعما محايد. راهو يشكي، زعما راهو مع انا المغاربة. فاش ضاقت لي، قال هذا من احسن النهائيات اللي شاهدتها في حياتي من 2004، وبدا مشى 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 وصوت 2019، باش تعرف باللي العقده راهي معمه، ماشي شغل ما كاين بزاف راهم، فهمت؟ ما تكونش 2019. جمال. Non، شوف باش نهضروا الصح، نهضروا الصح. البينالتي تاع كاينه بينالتي. Voilà. كاينه بينالتي، لا لا. Voilà. هو Voilà. الغلطه اللي غلطها الحكم، هما حسوا بالظلم تتويج بسبب غلط. البيت. هما فاش غلطهم؟ غلطهم كي حرق لهم البروتوكول تاع الفار في البيت تاعهم، وفي البينالتي خدا كامل الوقت، وشغل تحس باللي les joueurs الاخر تاع المروك هما اللي اكزيجيوه يروح للفار، فهمت؟ بس هذاك دياز هذاك هو اللي décida باش يروح l'arbitre لل VAR. بصح شوف شوف عباك لعب، شوف اذا داروها بالعاني عباك، puisque باش نتفاهموا ديك حالش من هذا التخمام تاع زعما الحرب النفسيه، الا داروها بالعاني زعما باش يبرتوربيوهم. Chapeau. Non، الا داروها بالعاني باش يبرتوربيوهم، برافو على الحيله. الا داروها زعما باش يخرجوا زعما puisque حسوا بالظلم، خويا. هاو حقهم. وماذا بينا خويا يكونوا عندنا حنا تاني. انا فرح السينيغال حسيتهم انا ماشي زعما puisque حابهم يربحوا، حسيتهم انا puisque شغل الفكرة هذه ماشي عندي هذه الفكره، انا لو كان كنت ما نديرها. قلتها انت. ونهار قلت قلتها له انت. علاش ما داروهاش للامانة انت تاوعنا؟ قلتها. علاش كي تاوعنا علاش ما داروهاش؟ زعما يخرجوا لك هذوك الطواعن، لا لا، شوف عقلية اللاعب المحلي. خويا فهمها كيما حبيت، عباك شغل حنا نحبوا نعكسوا بعضنا. فهمت؟ سينيغال اليوم football قتلوهم قتلوهم خويا، ما كاش ما تقولوش لعبوا مليح. السينيغال. ثم لقب مستحق للسينيغال في كل الاحوال. كيفاش؟ تسمى لقب مستحق للسينيغال من اللي بداو حتى وين كملوا، 100% فريق اوروبي يلعب في افريقيا للامانه. انا على حسب واش شفت في la CAN هذه، même ماشي مستحق، مستحق مريت. هاد السينيغال الشاطر يدير la coupe، بصح وحشوها لهم. جمال، اسمح لي، في اللحظه راح نخرجوا شوية من كره القدم. في اللحظة اللي شفنا ابراهيم دياز ضيع ركلة الجزاء، ما على بالناش علاش، اذا بسبب الغرور ولا حب يماركيها بانينكا هكذاك ولا يا. ولا لا خويا، الحمد لله خاطيني دعوة الشر الماء و grenadier. جمال. راه اسمك راه. السيناريو اللي صرا مع تضييع ركلة الجزاء في وقت وين خلاص المغرب راهي راح تحمل الكاس، كانه صارت حاجة الهيه. هذيك الوقت صارت حاجة الهيه ماشي normal. شوف شوف، اسمع لي اسمع لي، exemple عبالك شغل ربي سبحانه يجيري كاع les domaines، فهمت؟ ايه سبحان. يعني كلش في الدنيا هذه ما كاش حاجة تصرا زعما شغل الناس برك جهلت، دايرين في بالهم باللي زعما الامور زعما الامر الذي دبر بليل ما يشوفوا حتى واحد. ال malheur الحاجة الكبيرة c'est que شافوا ربي. normalement تخاف كي يشوفك ربي، ماشي تخاف كي يشوفوك الناس. هذا هو ال problème. من الاجدر تخاف كي يشوفك ربي، ماشي تخاف كي يشوفوك الناس. عباك تقلبت شوية الايه في الوقت اللي رانا فيه. فهمت؟ الناس ولات تخاف كي يشوفوها الناس. نحكوا في كاع les domaines، في كاع في الحياه. كي قلت لي نخرجوا شوية على la coupe، mais اليوم vraiment صح شفنا ماتش شباب، زعما شغل في مجريات اللقاء بلا ما نشوفوا البيناتي وخرجوا ماتش شباب، تحس باللي المروك راهم يسوفريو contre une équipe bien très bien organisée خويا. يخرجوا بالبال، حطوهم في ستادهم خويا، يدوا يخرجوا لهم بها ومن بعد يعاودوا يبدلوا لهم، يلعبوا لهم طويل ومن بعد يعاودوا يلعبوا بالعقل خويا. هذه هي خويا. شوف، عندك les joueurs حارين déterminés في l'Afrique قباح، تدي coupe d'Afrique. ما عندكش قاري وريح تفرج على الناس. جمال، انت لعبت contre السينيغال عده مرات. انا ساديو ماني سامحت له على هذه، سامحته. ساديو ماني. اليوم سامحته. عباك شوف، هو شوف موقف هذا يحسب له باش انت décider تعاود ترجع l'équipe تاعك وتقول لهم هاي نولوا نلعبوا comme des hommes كيما رجال، وانت على بالك بلي البينالتي 50-50، يماركيها تروح تولي للسينيغال بلا titre. هذه تحسب له بزاف. رجوله و professionnalisme. voilà، رجوله و mais كانت قادرة تدور عليه. لا، لو كان زعما. حنا شوف، حنا والله ما بلعاني، عباك ما فتحتش باش يبانوا، بانوا سبحان الله. شوف. نجوم هما يبانوا. زوج حليليين حنا. انا كي قلت حليليين خاوتنا من هي زعفوا، انا ما كنتش عليهم، انا هضرت على روحي، هضرت على روحي اخويا، normal. عباك دوكا انا نشوف الدفاع على الوطن تاعك ما يعتبرش تهجم. الناس اللي تخاف تدافع على الوطن تاعها، ما تخافش، ما تهاجم حتى واحد. دافع على بلادك، بلادك هذه بلادك، دافع عليها، دافع على بلادك. ما كاش الحياد. انا ندافع على بلادي، ما نهضر على حتى حاجه. انا بلادي ندافع عليها ونربي ولادي يدافعوا على بلادهم. بواش تقدر. مانيش نقول لك تدافع زعما راني نكبر في الحكاية ولا راني ندير في الفتنه، حاشا، بعاد على الفتنة وبعاد على كلش. مانيش نهضر على حتى فتنه، انا راني نهضر في اطار بلادي انا ندافع عليها. انا بالك دافعت عليها en tant que joueur، دوكا بالك نقدر ندافع عليها en tant que عندي صوت يوصل للناس، ندافع عليها، mais بصح بلا في حدود بلادي، من اديش ناس واحد اخرين bien sûr ومنا وهذه، mais بلادي تتقاس ناكلك. بالطريقة اللي نقدر بها. هذا كلام للتاريخ جمال، هذا الكلام للتاريخ. هذا يا اخي الكلام هذا كان عندنا نقاش انا وياك الصباح، هضرته لك même hors de live، puisque انا même خارج ال live نهضر هذه الهضره، فهمت؟ صح.